كمصطفى. واليوم يا ولد انا اول واحد انشر عن هذا التحديث. اذا قلت لكم اي واحد انه اكو تحديث جديد وانا نشرت عنه اول واحد، كذب. انا اول واحد نشرت عن التحديث. اليوم عندنا تحديث جديد، اضافة فيديو جديد. طيب شباب، انا ما مكمل ال skin مال القناة، بعدني ما مكملة، هيجي سويته من بعدني ما مكملة. عندنا بس الشعر شوي مو اللون الحقيقي مال شخصيتي يعني اللي باللعبة يعني، وعندنا البجامة هم يعني، بس بقيات المشي والهاي كل شي مال قناتي. تمام يا ولد؟ طبعا يا ولد، انا غيرت اسم قناتي وصورة قناتي، فما لقاها فأنا آسف، ولكن اسمها محمد العراقي. ويلا يا ولد، خلنا نبدي ويا محمد التحديث. يا ولد، طبعا هم ما ضافوا أي شيء، بس أنا هنا أكو مكان ما دورت فيه. تعالوا خلينا ندور، يجوز ضافوا شيء. بس أنا ليش تطفي التصوير؟ okay، نعم، تعال. بعدين ضافوا شغلتين هنا مثل ما قاعد أشوف، اللي هي هذه، شوفي تقطع هيك تماما. ولا لا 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 لا، اوف اوف، يحتاج لنا تصغير. تن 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 تن، wow، تن. يلا، لازم ادوس على الخط. تن تن تن. okay، وعندنا اللي هو هنا. انتم ما مصدقين انه ضافوا هذه؟ what، شنو من قناة هذه؟ شنو شباب كلمة الشهيرة what؟ كلها what. okay، مرقوحة يا مرقيحة، مرقيحة يا مرقيحة، مرقيحة يا مرقيحة. وبس يا ولد، هو هاي الأشياء اللي ضافوهن. فشنو يا ولد؟ عندنا ضافوا بيت جديد يا ابوي. شافوا البيت مش بانينا، بانينا، هو بانينا. تمام يا ولد، بس انا راح اشوف بيت اكثر لون احب، راح الونه اصفر. هو ترى يا ولد، okay، هذا شكله من الداخل وهو شكله من برا بهذا الشكل. تحس باركور عندك يا ولد. اختصار هذا هو هذا بيت. اما في الخزنة، تعال خلينا ندور عليها. انا كل مرة كست البيت. لا، ما علي، ما علي، ده ما بيت. يا خزنة، تخيل واحد يجي يجي يا خلينا نبقى خزنة واحد. تعرفين شو الخزنة؟ تمام، يلا خلينا نروح نكمل. okay ولد، طبعا عندنا المكان جوا هذا الطابق جوا، عندنا اللي هي حديقة مثل ما قال. وين ليش ما افتحها يعني؟ الا هيك يعني. المهم يا ولد، هذا بحسه لايق كلش مثل ما قاعد تشوفون. هذا بيت واحلى بيت، واحس انه هو بيت يشبه بيت، احس اكو شبه البيت، يعني شلون اقول لكم، اكو بيت يشبه هذا البيت، احس من البيوت القديمة. شو تقولون؟ ما ادري شباب. هذا اذا كتبت مثلا، اذا كتبت عليه محمد محمد العراقي، راح ينكتب هذا مكان. بس يا ولد، اجينا الحلقة، مع السلامة. كان معكم مصطفى، والفيديو طوله 4 دقايق وما ادري قد صراحة. وبس يا ولد، مع السلامة. كان معاكم محمد العراقي. bye bye.